الغلا كنديروه حنا المواطن اللي كيتقداو، هما اللي كيديروا الغلا، هما اللي كيديروا الرخاء. ربما هذا الرخاء بغى الله الفقراء والمساكين. كاينه. راه الحمد لله، راه الرخاء راه نعمه. تبارك الله عليك، خليك شادو. هذا 24000 ريال اخوت، 1200 درهم. 1200 درهم اخويا، هذا 1200 درهم. 50000 ريال. وانتم شحال طالبين؟ طالبين 70، 56 تبيع. تبارك الله، اللهم بارك. غنسولوا على هاد اربعة الحواله، نسولوا على الثمن، على هاد الاخ غيقول لنا، وسولوا على السوق كي داير السوق، والله يدير لي في الخير ودعم السلام. هذا الاخوان 78، هادشي راه لا اله الا الله. هانتوما الاخوان تفرجوا وتولع، مرحبا بكم وال partage. 78، 3900. السلام عليكم ورحمة الله الإخوان. اليوم جيت لحد مجاط ولقيت جمال السرغيني، ها هو عندنا اليوم في مجاط. عندنا كي داير السي جمال؟ الله يبارك. كلشي مزيان؟ الله يحفظك. تسوقتي اليوم مجاط؟ اول مرة تنسوق هذا السوق هذا. اول مره. مرحبا بك عندنا اليوم في مجاط، وجبتي لينا المليح تبارك الله. السوق مزيان، كل شيء غيعين ان شاء الله، السلعة موجوده. كاين الثمن شويه. ما كاين حتى ثمن، ما كاين بحال هادشي 76 و74 و72 مزيان. ياك مقارنة مع العام اللي فات؟ لا. السلام عليكم الرئيس، بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك. اش كاين في هذا الخير هذا؟ وهذه اخويا كنقول 56. 56000. اييه. اش من بلاصة الوكر هذا؟ المختاريه. السيد المختار، وفي السن؟ سنها سنين حليب وثني. سنة الحليب. كاين شي صومه، كاين شي مشرف في السوق اليوم؟ تبارك الله، شوف الغنم فايتين فيها 60 وحنا كيعطونا 56، راه السوق عيان مسكن. شاري ب 60 وكيعطوك 56. اي. اللهم بارك، بارك الله. الشاري ما كاين فيه الشاري والو. ديما كيبان لي يضحي باش بغا. كيبان. بارك الله، الحول هذا ب 48000، 48000 اللي عطاو المولاه، المولاه طالب فيه 52. وتبارك الله راه المليح. هذا تبارك الله راه 53000 ريال هذا الحولي، هذا مطنطن اليوم في السوق ديال تاكزيرت. الثمن تبارك الله راه مزيان مقارنة بالاثمنه ديال العام الفايت. هذا شحال عاطين فيه؟ هذا مزابي، مزابي حر. انا في السليب، والله الا في السليب. تبارك الله. رسالة في الفيسبوك الحر، هذا كي الا تبعوا بنادم هي تيقول كلمات زوينين، تيدوي على الشناقه الكبار. قال لي ما ودي ما تزربوش، قالت لي ما زوينة. هذوك الشناقه الكبار اللي تيعمروا الكواره والناس اللي تتمشي للضيعات. 200 درهم. هذا شحال قلتي الثمن؟ 50000 ريال. وانتم شحال طالبين؟ طالبين 70، 56 تبيع. 56 قال كيبيع هذا. شوفوا تبارك الله، جنبوا شوية، شوفوا تبارك الله هذا. هذا 25. هذا تبارك الله حولي، هذا 25000 ريال تبيعوا. هذا قال لك 25000 ريال يبيعوا. جروا اخي شي شوية، 25000 ريال. السلام عليكم سي رشيد، كي داير اخويا؟ بخير؟ لاباس عليك؟ داير مع الوقت؟ داير السوق اخويا رشيد؟ السوق اخويا انت كتشوف فيه. السوق مزيان، بيع السوق شويه. باقي السوق اخويا شوية وصافي. ايوا الله يسر سي رشيد، تدينا هاد الخروف تاني. هذا خويا عطاونا فيه 65. هذا طول رشيد فيه 65 اليوم من الله. هذاك الشيء كمروا لي العصير الحليب. من الله ربع نفار لا يمشي شاوة. شحال ديتم؟ 6000 درهم باش ديتم، هادو نويتهم للعيد ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. الله يسخر لك فيهم، الله يسخر لك فيهم. 3000 درهم الواحد. سير على الله يسخر، سير سير. 3000 درهم الواحد. هذا خويا العزيز شحال شريته الله يرحم الوالدين؟ 48000، 2400 درهم باش شراه، والله يسر لك. 2400 درهم. الحولي كاين، ولكن الشاري ما كاينش، العياد ما كاينش، كاين على الكساب مع البياع والشراي هما اللي تيتخابطوا دابا. اما العياد راه ما داخلش، العياد راه باقي 37 يوم في غيديه. جر لي السوبير سوبير اخويا، ها امي امي، قالوا واش تشري الحليب ولا التعايد مع الوليدات والرحمة في الله، لا بغات تجي الموت تجي. تبارك الله يا العنقار، ايوا هو طيب العودة هذا نيشان تبارك الله. شوف كلشي مقاد، كلشي مقاد. دوز بلاصتك، خلينا ندوز. خويا 98,000. غير ما عطاونا فيها 36. 36 هذاك هذه. 36. 36 نشريها من عندك انا كاملة. قال لك كاملة. قال لك كاين الغلاء. ديها من عندك 36 انا كاين كاملة. الغلاء، قال لك كاين الغلاء. اش من غلاء كاين؟ ها؟ اش من غلاء كاين؟ ما كاينش الغلاء. فين هو الغلاء؟ شحال هذيك تضرب؟ ما شدني انا. بارك الله، هذوما كيما كتشوفوا. يلا ها هو، ها هو. شحال قالك، شحال قالك اثمنه؟ 38 38 38. واش ماشي ديال الدرويش؟ حنا راه مع الدرويش، راه عباد الله. هذوما كيما كتسمعوا، والله تعالى ما بغاش يعيد. ها هو، ها هو 40 38 42، كلشي يعيد، كلشي الحمد لله، والخير راه موجود، هذاك الشيء اللي كاين. وبالنسبه واحد الفيديو درته مع الاخ ديالك عبد النور، عبد الغفور، قالوا لك هادو دابا شراهم هو ب 58 وعيطلع فيهم 70 80 90. هادو كيما كتشوفوا شحال هادو دابا، هذا 36 دابا، هادو واش ما تعيدوش؟ والله الا تعيدوا، وهادو ما كيقنعوا. ها هما 38 36، جي عيد. يلا هادو، هذا الاخ ديال عبد الغفور اللي شفتو. بغينا هذا العام إن شاء الله المغاربة كلهم يعيدوا بثمن مناسب، ثمن مناسب، يعني كل مغربي إن شاء الله يتقدى العيد بثمن المتناول ديالو، وهذا الشيء بتضافر الجهود. خاصنا نتحدوا كاملين ضد هاد الناس اللي واخدين السوق ومتحكمين في السوق ومتحكمين في زمام الأمور، اللي هما الشناقة. ما نتقداوش العيد ديالنا دابا ريتما يطيح الثمن، الثمن إن شاء الله غادي في تراجع مستمر. كل المؤشرات توحي بأن هذا العام إن شاء الله راه في النهاية أو في باقتراب عيد الأضحى إن شاء الله الثمن غادي ينزل واحد الثمن اللي هو خيالي خيالي، وغيوقع كيف ما وقع لزيت الزيتون. لذلك خاصنا نصبروا واحد شوية، ما نتقداوش دابا، ما نتقداوش. نكرر هاد القضية هادي، ما نتقداوش دابا، لأنه إلا تقديت دابا راه غادي نعطي فرصة لهاد الشناقة هادي فاش يتقداو سلعة واحدة أخرى ويبيعوها لنا بثمن اللي هو مرتفع، وهذا هو اللي حنا ما بغيناش. نأكدوا عليه أننا ما نتقداوش دابا حتى يقرب العيد، أسبوع أو 10 أيام عاد باش نتقداو العيد، عاد في ديك الساعات كتبدا المشرع، لأن الخير موجود، كاين الحولي موجود وبكثرة وبكثرة. لذلك أحباب الكرام نسولوا على الثمن ونسولوا كذلك، وإلا بغينا نمشيو نتقداو خاصنا نديو معنا واحد الإنسان اللي هو كيعرف يبيع وكيعرف يشري وعنده واحد الخبرة باش أننا نستعنوا به. أما أنا كنسكن في مدينة وما عنديش دراية وما عنديش واحد المعرفة بالسوق، راه غيلعبوا بيا الشناقة، غيلعبوا بيا الشناقة وينصبوا عليا ويديو ليا رزقي ويبيعوا ليا شي حاجة اللي هي ماشي في المتناول. لذلك خاصنا نستعنوا بواحد الإنسان اللي هو عنده إلمام وعنده معرفة وعنده خبرة بالسوق، لأن السوق راه يدخل السوق راه بحال داخل واحد المعركة، داخل المعركة، والناس في السوق راه ما كاينش اللي يعقل عليك نهائيا، ما كاينش اللي يعقل عليك، كل واحد وحاضي راسو. ذلك الناس وخاصة الناس ديال المدينة، الناس اللي كيسكنوا في المدينة وما عندهمش خبرة، أنا كنصحكم لوجه الله، كنصحكم لوجه الله أنكم تستعنوا بواحد الإنسان اللي هو كيعرف هذا المجال هذا، لأنه مجال صعيب، مجال صعيب، لأنني غادي ندير وليداتي وغنتقدر وليداتي، وخاصني نتقدر وليداتي واحد الحاجة مزيانة. ودائما أحباب الكرام نويوها الصدقة لله، نويوها الصدقة لله، لأن الكثير من الناس كانوا سبب في أن هاد الشعيرة هذه ولات كتمثل واحد الشبح لبعض الأسر، وحنا كنساهموا كاملين، فباللي كندخلو كنرفعو الثمن وكن طلعوا من السومة ديال عيد الأضحى، راه حنا كنمثلوا واحد الشبح للإخوان ديالنا، الناس اللي ما عندهمش، الناس المحتاجين، الناس البسطاء، الأرامل، الأيتام وغيرهم. لذلك خاصنا نتحدوا جميعا باش أن الثمن يرجع إلى الثمن ديال المناسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.